السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم باحسن احوال ان شاء الله وما تكون ناقصكم حتى شي حاجة. نبداو على بركة الله، نبداو بكلامنا بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. بديت معكم الفيديو من الصباح في الصراحة، واخا ماشي بكري حتى لديك 10، مع في الليل مع هاد الحرارة والصهد ما كنعسوش في الليل حتى كيقرب يطلع النهار، ونيت حتى كيقرب يطلع النهار عاد كتولي هذيك البرودة زوينة، كتديك ديك الغمضه ديال العين، عليها ما كنفيقوش بكري. صافي نط درت واحد البراد ديال اتاي، ونيت خدتكم البارح شربت اكليت اللحم بالطاجين، راه كنت شاركته معاكم. مهم هذيك العشية قيلت النهار كله وانا كنموت. صافي الله ينجيكم. درت واحد البراد ديال الزعتر، كانت قالتها ليا واحد السيدة، قالت لي ديري الزعتر في الماء وبقاي تشربيه. انا كنت كنديرو شحال هادي، ولكن مني قالت لي دابا مع هاد الصهد وهاد الحرارة راه حتى مصارنا كيمرضوا مع داكشي اللي كناكلو، مع هاد الصهد مع هذا ديما كتحسي براسك ما فيك ما تاكلي، مسقومه مع هاد الصهد وهاد الحرارة. قالت لي عمري هكايا كاسرونه شدي فيها الزعتر وديري فيها الماء وخليه يطلق في داك الماء طايب. صافي وكتكبيه في القرعة اللي كتشربي فيها يوميا ديال الماء، كتكبيه في قرعتك وكتبقاي دور، العوض ما تشربي غير الماء بوحدو كتشربي معاه حتى الزعتر، كتحسي براسك مزيان. ايوا درت واحد البراد، شربت بعدا واحد 2 كيسان قاصحين، وعاد درت واحد شوية في القرعة كبيرة ديال الماء ودرتها في الثلاجة. والله الا في الصراحة مزيان، غير جربوها البنات، مخيرة كاع، كتحسي براسك مرتاحة والمعده ديالك مزيان. صافي هنايا دزت غسلت هاد الميعنات ديال الفطور، حيدتهم وغسلت هنايا سميتو باش ان شاء الله غاد. دابا راه هنا البنات عاجنه، انا راه كنقولها لكم، كنقول لكم راه فيما كنفيق اول حاجة كنديرها هي العجينة، حيت مع الحال سخون وداكشي، والله يعطينا ببركته داك الخبز ديال الزنقة راه شحال نقول لكم ما زوينش. انا بصراحة ما عمرني زعما خطيت الخبز ديال الدار، ولكن ملي بعت شي نوبه كان ما كيبقاش ليا بحال كنهار عجنت ونهار لا، كيجيبوا ديك الوحيدة انا ما كناكلوش، يجيبوا غير هكا يونس ديك الوحيدة دوك الجويجات، حيت الخبز بارد كاع ما كياكلو. انا كناكل الخبز بارد وكناكل حتى هكايا، مهم وخا يبقى داك الخبز بارد كناكلو كيعجبني. وتا البنات ولفوا ليا الخبز ديال الدار، اما يونس ما يبغيش ليا الخبز بارد، كنقولوا نوض نعجن كمية وعيبس ليا ويضيع ليا، تنجيب له هذيك الوحيدة ولا جوج من الحانوت وصافي. الحمد لله. هادي بات شي نوبه البنات اللي كنجيب الخبز، بات شي نوبات لا ما بقاش ليا الخبز، وما رانا من عادتي تيشيط عليا، كيبقى اكثر مع هاد الصاد مع ما كناكلوهش بزاف. صافي كرمت هاد البوطه حتى هي مسحتها في الصراحة، تحت البوطه تحت الماكينة كلشي كان حق عليا داز وقت التخمال ديالهم، حيت شحال هادي البنات من قبل العيد ما خملت هكا، ما جريت ما والو، ايوا ولا الدنيا حالتها. المهم كنمسح، ودابا كنقول مع بالي راه الدنيا لتحت حالتها، واخا كنخوي الماء ندخل كراطه الجفاف، ولكن ملي ما بغيت نقيس حتى شي حاجة. كنت قلت لكم راه جبت واحد الصباغه، قلت غادا نصبغ الكوزينة، جبتها من عند ديك السيدة اللي كنمشي نخدم عندها، جبتها ايوا وقلت ندوز بها الكوزينة ساعة مع هاد الشيء اللي واقع وهاد المشكل هذا. صافي حطينا كلشي، راه والله الا راه الصباغه كتيبس في هذيك الكوزينة اللي في السطح، باقا بقفالتها بكلشي لها. قلت خليتها نسالي ويولي لنا الخاطر ونعرفوا راسنا من رجلينا، عاد نشوف شنو كاين. ايوا هادشي اللي كاين اخواتاتي العزاز، والله ما بقى عندي الخاطر لا التخمال لا حتى حاجة، كندير ما ناكل كنقي بلاصتي، المهم كنقي باش كتسمعي بحال هاد الحوايج كتحسي براسك كاع ما مستقره. والله البنات الواحد فاش ما كتكونش دارو ديالو هذا راه اللي كاري واللي ساكن مع هكا مع دار. بحال هكايا شي واحد عاطيه فين يسكن ولا شي حاجه، والله ما كتحسي بالاستقرار، كتحسي براسك اي دايرة والله. خاطر اللي هكايا اللي مطمئن، ماشي بحال كل نوبه كيفعفعوك، ماشي دارك تخرجي هذا خرج عليا. المهم انا ما بغيتش نجبد هاد المسائل هنايا، ولكن مني ما نكذبش عليكم ما عمرني حسيت بالاستقرار، واخا ساكنة واخا هذاك الشيء. فيا واحد النفس ما نقول لكمش، نفسي خايبة والله البنات. كاين شي وحده في بلاصتي ما تسوقش وداكشي، انا بنفسي ايوا الحمد لله على كل حال. صافي دز جمعت شوية هكا الدنيا، جمعت هاد المجير المهم باش ما ترونش الدنيا تزيد هذا كنغلب عليها. بحال هكا كل نهار كنجمع شي شوية هكا المجيرات نمسح باش ما يتراكمش داكشي. وتا فاش كتبغي تخملي كتلقاي الدنيا ساهله هكايا، ساهله في التخمال، كتلقاي داكشي نقي وما كتعذبيش. صافي وانا ولفات ختكم الحركة، ولفات الشغل مع هاد الايام. صافي جالسة من الخدمة البنات، السيدة اللي كنمشي لعندها سافروا في شهر 8 هذا. دابا تتجي عاد تغوت لي ان شاء الله، وعاد نبداو الخدمة عاوتاني ان شاء الله باذن الله. وما كنتش قلت لكم واحد القضية، كانت قالت لي يلاه تمشي معانا، وقلت لها بناتي ما عنديش لما نخليهم، وانا ما بغيتش نقول لها على المشكل الصراحة، ما بغيتش نقولها لها. قلت لها راه بناتي ما عنديش مع من نخليهم وداكشي. قالت لي ديهم معاك جيبيهم. شوف سبحان الله العظيم، والله ما نويت، بقيت نقول يا ودابا شنو غادا ندير. ايوا جيت للدار قلتها ليونس، المهم قال لي لا ما تمشيش، وانت عارفه دابا الوضع كيفاش داير، ما عندك علاش غادا تمشي. قال لي كون كان زعما غير الدنيا هانيه دي البنات منها تا هما يفوجوا ويشوفوا بعينيهم. ايوا صافي البنات، وانا جلست ما مشيتش. ايوا صافي وغوت لها وقلت لها حكا راه ما خلانيش راجلي وداكشي. صافي يا البنات، وانا دابا هنايا ان شاء الله تيجي وعاد نبدا الخدمة. وهاد الشطون هذا البنات نبداو عاوتاني نقول لكم شنو غندير للغدا. هاد الشطونه البنات كان جابو يونس البارح ودرتو في الفريغو، وجبتو الصباح بكري لقيتو تطلاق، غسلتو وغادا نشرملو هكا، ندير له شرموله ديالو. وغادا اليوم غادا نقلي ليهم داكشي، حيت اليوم الصهد وعيينا بالمرقه، عيينا بالتغماس. قلت انا نقلي ليهم. والله البنات من الصيف ديال العام الاول قليت لهم مرة في الصيف ديال العام الاول، وهاد العام عاوتاني هاد المرة عاوتاني. انا ما كيعجبنيش داكشي القليان، ماشي على وديت شي حاجة، وهي ماشي مشكل واحد المرة في الشهر ولا جوج مرات في 15 ولا جوج مرات في الشهر كاع مزيانه. انا على وديت الشرجم ما عنديش والحرارة. هادشي اللي كاين اخواتاتي العزاز. خرجت البوطه الصغيرة برا وخرجت الخضيره مشيت جبتها للسويقه، راه كلشي شاركته معاكم. العجينة ديالي راه خمرات، درتهم اليوم غير كما كنقولوا غير صغيورن، حيت فاش كنديرهم كبار كيبقى ليا الخبز كيبس وغير كيضيع. صافي وهنايا قرصتها، غادي نديها دابا الفران، غنجمع غير الروينه ديال العجينة، نحيد القصعه نغسلها ونرجع كل حاجة لبلاصه باش تبقى ليا الكوزينة نقية، باش نجيب الخضرة. عندي العجينة في يديا ونجيب شوية الخضرة هكا الدنجال والفلفله. وانتم معايا خواتاتي العزاز اللي درتها غادا نشاركها معاكم. وهذاك الشطون ديالي راه كيسقطر، درتو في البلاصة كي جابو درتو في الفريكو، حيت الا بقى عيب بحال اليوم لا غد ليه صافي كيولي خايب. صافي هنا راه ضربت هاد ال potager تا هويا واحد الهرده، حيت الريحة ديال الحوت والحال سخون راه ما يمكنش. صافي غنشرمل الحوت كما قلت لكم البنات. وعندي العجينة، درت شوية الكمون وشوية الشونيه والسودانيه وصافي، ودرت واحد شوية ديال الخل حتى الحامض ما بقاش ليا، ودرت واحد القطيره ديال الزيت وغادا نخلطهم في هذيك الشرموله كاملة. صافي وغادا نديرو في الثلاجة. وغسلت هاد الميعنات حتى هما نحيدهم عليا، حيت الريحة ديال الحوت راه المهم الريحة ديال الحوت كتكون مجهده. صافي. انا كنغسل ونعاود كنغسل ونعاود، اللي طاحت كنغسلها. وبصراحة البنات كيعاونوني، بحال هكا الا كانت شي حاجة فوق ال potager كنقول لايه ولا وئام نوضي غسليهم. في الحقيقة الا كانوا شي كويسات هكا شي هذا صافي، شي حاجة صغيرة طباصل صغار صافي كيغسلوا ليا داكشي، اما الحاجة الكبيرة كنغسلها انا. صافي غنخلي هادشي هكا حيت مازال غادا نحتاج ال potager، ونرجع هادو لبلاصتهم صافي. هنا الكوزينة راه ساليتها، جمعتها، حكيت هادوك الفام ديال البوطه تا هما صافي. وهذا ندير له papier cellophane ونديرو في الثلاجة ونخليه، حيت الحال سخونة البنات في البلاصة راه. المهم الكوزينة عندي انا طايبه. يلا يا البنات، جيت من السويقه من بعد ما ديت العجينة للفران، دزت نيشان، حنا راه السويقه غير حدانا، جبت شوية ديال الخضرة انا نطيب دابا الغدا وداكشي، وانتم معايا ونشارك معكم شنو جبت. جبت كيلو ديال البطاطا 140، 8 دراهم، لا 7 دراهم. مطيشه نص كيلو ديال الشلاضه، جبت الفلفله نص كيلو. اليوم غادا ندير لهم هي داكشي مقلية البنات حيت مبقاوش يقدو على المرقه. وجبت نص كيلو ديال الخيار، دوشتي صافي. هيدي انا نعاونك. تعاونيني؟ يلا صافي يا البنات. وجبت يطرو ديال الزيت باش راكم عارفين القلي كيهز الزيت، جبت يطرو. وانتم معايا البنات اللي درتها ان شاء الله نحيد غير العباية ديالي وانا معاكم. صافي يا البنات راه ساليت في القلي، شاركت معاكم حيت سيقت الدار وراكم عارفين كنقابل القلي وفي نفس الوقت كنجمع هكايا. وفكاتني ديك البوطه الصغيرة، ما طيبت حتى حاجة في الكوزينة هنا، كلشي طيبته في الدروج. طيبت الفلفله والدنجال هما الاولين واللي تبعتهم بالفريت، وهذاك الزيت اللي قليت فيها الفريت قليت فيها الشطوط. ايوا صافي ودغيا ساليت. وبصراحة ما نكذبش، عاونتني وئام، دارت لي الشلاضه راه درتها في الثلاجة، وعاونتني ايه نقات ليا بطاطا ديال الفريت. المهم عاونوني وغسلوا لي المواعن وتعاوننا على الشغل دغيا. دابا راه وئام ويونس مشاو يجيبوا الخبز. ايه مشيتي معاهم تجيبي الخبز؟ صافي. هاد بالي راكي فوق، فين هو الخبز؟ جبتي طيبوا زوين. هانتوما البنات درتهم غير صغيورا على حساب تيبقى يضيع ليا، وكندير جوج كبار تيبقى ليا منه وانا نصغر باش يلا يجيوني حساب. واحد الصهد، واحد الحرارة راه موت الكحله الحمد لله. كنحيد لهم هاد القشرة واخا نحطها لهم ما تيبغيوش، يقول لك علاش ما حيدتيش منها القشرة. وئام هاكي حطي الحوت، هاك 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 ايه جبتي هذيك الشلاضه اللي صوبتي، هاك حطيتها الدنجال. هانتوما البنات الدنجال جا زوين، كنديرو في الماء وكندير عليه الملحة وكنعصرو مزيان وكنديرو في الطحين وكنقليه. كاين اللي كيديرو في البيض والله ما جا ما فيه لا زيت لا حتى حاجة، ناشف. غادي ديري مليح. ها مليح انا نصغر. هاكي يا فريتاي. قولي لي نوضي هاد البلاطو، ديرها غير في البلاطو، قطعها في البلاطو. واش الدلاح مازال غالي؟ شحال جبتي هاد الدلاح؟ شحال جبتي هاد الدلاحه؟ هذه ب 400. زوينة خرجت. كاين ديال 80 ريال كيلو وكاين ديال الحبة. شحال ديال الحبة؟ هاد الاخر اللي بغى ياكل في الدلاح ياكل في هاد الاخر ديالو، واخا دابا راه هذاك اللي بالكيلو غالي. 80 الكيلو. 80 الكيلو. كطيح عليك الدلاحه ب 1600 ياك؟ ما كاملاش. 14%، 12%. دابا داك الصغيور كيبيعوه 10 كيلو كطيح عليك ب 800 ديال الكيلو. 10 كيلو راه صغيرة، خاص يكون فيها 14، 12. كاينه الدلاحه اللي فيها 20 كيلو. ما بقاش هذيك الخدمة ليه؟ واحد الحرارة جاية بعدا، جاية شي سيمانة. اليوم 4 أيام ياك؟ ها؟ اليوم 4 أيام هي حرارة. هذا صوت لينا وئام هذا، واخا ما بيهاش، ما بيهاش تستعمل. ندير ليها شوية الملحة والزيت. كاينه الزيت البلدية واحد شوية ساعة ما كيبغيش. لا درت ها نتوما البنات، هذا النص ديالها ياك؟ ها نتوما زوينة، واخا ب 400 الحبة زوينة. ها نتوما ما تلاح كتشرب. ها؟ ما تلاح كتشرب. انا نحط لكم الماء. ما الماء كتشرب معاه. الماء احسن من الدلاح، احسن من الموناضه. قالك بغاو الموناضه. جاب لكم القرعة البارح شربتوها، اليوم كملتوها. ما تشعلوش التليفون ولا التلفازه تنسالي. وتفاتف وشحال فيهم ديال التماره كيديو الوقت. لقيتهم هذه قالت لك تغدى، قلت لها خليني عاد نتوضى بعدا كاينه ونجي نتغدى، انا عارفه راسي غنجي نتغدى. ايوا ما عاد حتى يساينوني بالغدا، هو زيد زيد تتغدى. خذ زيد. ما جبنا المعلقة الشلاضه. وهاد التفاتف شحال فيهم ديال تماره؟ واحد ايوا هاد راسي ضاق مع الصرد والبوطه الصغيرة. قلت لهم الحرارة عطنا تخلي الحوت الفلفله. والله الا قالت لك هذه والو، انا ما ناكلش المرقه واخا ما عرفت شنو ديري ما ناكلهاش. قلت لها ندير لكم اللوبيا باللحم، قالت لك لا. قالت لك هذيك بغيت بطاطا فريت، قلت لها راه مشيت للسويقه جبت الخضرة جبت هذاك الشيء. ايوا درت البوطه الصغيرة برا، بقيت هذه مور هذه. بالحق عاونتني وئام دارت شلاضه وايا لقات بطاطا. ما عليهاش، علميها الطيب. خذ الشلاضه ما عجباتكش؟ لا ماشي زين كل. جاتها شوية شلاضه غليظة.